الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. من أكبر النعم علينا معشر المسلمين أن الله تبارك وتعالى أرسل لنا نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، وقال في الآية الأخرى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم، يعني منكم، وفي رواية من أنفسكم، أي من أعلاكم مرتبة ومكانة وشرفا. النبي صلى الله عليه وسلم الله تبارك وتعالى خلقه على خلق عظيم، وإنك لعلى خلق عظيم، فجاء بالمؤمنين رؤوف رحيم. قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ولذلك واجبنا تجاه النبي صلى الله عليه وسلم. المسلم في هذه الحياة لا بد أن يعرف ما هو واجبه تجاه كل شيء، لأنه عندما يقف بين يدي الله سيسأل. واجبك تجاه الإسلام كدين، واجبك تجاه القرآن ككتاب أنزله الله لك، واجبك تجاه النبي صلى الله عليه وسلم، لأن هذه كلها نعم عظيمة. واجبك تجاه أن جعلك الله واحدا من هذه الأمة، خير أمة أخرجت للناس. الإنسان لا يعيش عبثا، لا يعيش سدى، لا، في هذه الحياة يعد للسؤال الجواب، يعمل وفق ما أمره الله تبارك وتعالى به، ويبتعد عما نهاه الله تعالى عنه. فالنبي صلى الله عليه وسلم أول واجب علينا هو طاعته فيما أمر، والابتعاد عما نهى عنه وزجر. الله تبارك وتعالى في القرآن يخبرنا: من يطع الرسول فقد أطاع الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. لأن المحبة دليلها الاتباع. لذلك القائل يقول: تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في القياس بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. أنت إذا أحببت أحدا هنا في الدنيا تحب أن تشاوره وتأتمر بمشورته وتسمع رأيه، فما بالك بالله تبارك وتعالى والنبي صلى الله عليه وسلم الذي أرسله رب العزة وأمرنا بطاعته. يجب علينا طاعته، وواجب علينا محبته صلى الله عليه وسلم، لأن حبه هو دليل الإيمان. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين. لأنك عندما يكون النبي أحب الناس إليك، بالتالي ستقدمه على كل شيء، وستقدم أمره ونهيه. ولكن عندما تقدم حب نفسك، بالتالي إذا تعارض أمر النبي الذي هو أمر من الله مع شيء تهواه نفسك وأنت تحب نفسك، ستقدم ما تهواه نفسك. لهذا كان حب النبي صلى الله عليه وسلم واجب. لذلك أحبتي بالله، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هذه الرابط التي تصلك مع النبي صلى الله عليه وسلم وتنمي حبه في قلبك. كلما أكثرت الصلاة عليه كلما زاد حبه في قلبك. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والله إنها عظيمة جدا جدا، وهذه النعمة من أجل النعم. الله تبارك وتعالى عندما أمرنا بجميع العبادات جاءت مباشرة: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وغيرها من العبادات. هناك في الحج
أيضا جاء مباشرة الأمر بالحج إلا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فالله تبارك وتعالى جاءت في آية واحدة في القرآن وقدم لها، مهد لها. كيف؟ الله جل جلاله في عليائه، في كبريائه، في عظمته، ماذا يقول؟ إن الله وملائكته يصلون على النبي. قبل أن يقول لنا صلوا، لا، في الأول الله يصلي على النبي، والملائكة الكرام الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون هم يصلون على النبي. قال أهل اللغة سبحان الله هنا يعني جاء بأن يصلون، كان المفترض أن يقول إن الله وملائكته صلوا على النبي بمعنى فيما مضى، ولكن أخبر بأنهم يصلون لدوام. الفعل المضارع يفيد المداومة والاستمرار في الماضي وفي الحاضر وفي المستقبل وإلى يومنا هذا وإلى أن تقوم الساعة الله يصلي على النبي. والصلاة من الله تبارك وتعالى هي الرحمة، والصلاة من الملائكة هي الاستغفار، والصلاة منا نحن هي الدعاء. لذلك نحن عندما ندعو ماذا نقول؟ نحن لا نحسن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم لأننا لا نعرف مكانته، لا نعرف قدره، فندعو الله نقول اللهم أي يا الله أنت الذي تعرف قدر نبيك ومكانته فصل عليه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد، أو كما علم النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فنكثر أحبتي في الله من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وخاصة في ليلة الجمعة وفي يومها. فقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث أن يوم الجمعة خير يوم طلعت فيه الشمس فأكثروا فيه من الصلاة عليه. نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ويجعل منها الإنسان وردا ثابتا في يومه، أقل شيء أن يصلي على النبي 10 مرات في الصباح و10 مرات في المساء، هذا أقل القليل. وقد جاء الحديث أن من صلى على النبي صلى الله عليه وسلم حين يصبح 10 وحين يمسي 10 كتبت له شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم عقب الآذان، لأنه قال بعد أن يؤذن المؤذن ثم صلوا عليه وسلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا ينالها إلا عبد واحد وأرجو أن أكون أنا هو. فندعو الله تبارك وتعالى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ثم نسأل الله له الوسيلة. فحقه علينا أحبتي في الله عظيم كبير جدا، هدانا الله به الإسلام وبين لنا به طريق الخير والهدى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجازيه عنا أفضل ما جاز به نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته، وأن يصلي عليه دائما وأبدا، وأن يوفقنا نحن كذلك بالصلاة عليه، وأن يجعلنا من المتبعين بهديه المقتدين بسنته، وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.